السلام عليكم مشاهدي قناة اكتشف ما فاتك. اليوم قررت باش نشارك معكم هاد الوصفة اللي حضرتها للغدا، يعني كتحضريها تقريبا في الدقيقة 90 كي كنقولوا، منين كتعرفي جايين عندك الضيافين ولا شي حاجة. هاد اللاطه يعني ساهله دغيا كتوجد. خديت اللاطه ديال الفران، قطعت فيها البصله دواور كي كتشوفوا معايا هنا، قطعت فيها مطيشه حتى هي دواور، درت فيها بطاطا على شكل دواور حتى هي كما كتشوفوا، الفلفله حتى هي درتها دواور، حطيت الدجاج اللي متوفر عندك وعلى حسب على الكمية يعني ديال الناس، زدت عليها الجلبانه بطبيعة الحال الا كاينه، ومن بعد غادي نزيد عليها القوام ديالي والبزار، الكمون، يعني القوام نتاعي اللي كندير في على حسب انت عندك الدجاج ولا الحوت، اي حاجة بغيتي تدخلي للفران. وغنزيد الربيع والزيت وغندخلها للفران، ومن بعد نشارك معكم النتيجة النهائية. يعني دغيا كتوجد تقريبا ما كايناش واحد 15 دقيقة كتقطعي الخضرة وتتحطيها في اللاطه وتدخليها للفران. من بعد غنشارك معكم النتيجة النهائية ديالها. هنا من بعد ما درنا القوام والعطريه ديالتنا والزيت، زدت معاهم ورق الغار ولا ورق سيدنا سليمان، ودرت معاه القزبر اليابس، درت شوية نتاع الحامض من الفوق. وهذا الشكل النهائي ديال لاطه قبل ما ندخلوها للفران. بالنسبة للماء غادي ندير واحد نص كاس ديال الماء، هي باش ما تلصقش ليا ما يلصقش ليا الخضرة في الفران.